تحياتي شباب وصبايا، اليوم رجعت جبت لكم انبوكسنج جديد مع شاشة من اتش بي. اليوم رح نحكي بالفيديو عن مواصفات الشاشة، عن مميزاتها وعيوبها. بنبلش اول شيء بالمواصفات. اليوم الشاشة حتكون 27 انش، 1080 فريم فول اتش دي، مانها 4K، بالاضافة ل وايد انجل، يعني الشاشة زاوية الرؤية حتكون 178 درجة. الشاشة حتعطيني 75 هرتز تردد الشاشة، بالإضافة لمميزة كثير حلوة اللي هي AMD FreeSync. ال AMD FreeSync رح تقلل التشويش تبع الشاشة، بالإضافة إنها تعطي صورة مزامنة أعلى بين الصورة والمحتوى. الشاشة حيكون سعرها بما يعادل 180 يورو ل 190، بيختلف حسب الفترة، بس هذا هو موديل 2020. وهنا بنيجي فيها على المميزات تبعها مقارنة بالموديل تبع 2019. الشاشة رح تعطينا تحكم كامل فيها بالارتفاع، بالدوران، وبميلان الشاشة. هاي الميزة بالنسبة لهيك سعر أغلب الشاشات ما رح تقدمها، أغلب الشاشات من ماركات معروفة من اتش بي ما رح تكون موجودة فيها، لهيك هي ميزة كثير رائعة، وهذا اللي خلاني أتشجع أشتريها. الألوان بالشاشة كثير رائعة، في أكثر من وضعية، في وضعيات قراءة، وضعية ألعاب، وضعية الانهانس، اسمه اتش بي انهانس، بتخلي الألوان والإضاءة أفضل. وفي مميزة كثير حلوة للناس اللي بتستخدم الشاشة بالليل، اللي هي تقليل الضوء الأزرق. بالنسبة للمآخذ تبع الشاشة راح تقدم لنا اليوم 2 HDMI ومأخذ VGA. المأخذ VGA هو المأخذ العالي تبع الكمبيوترات القديمة. وهيك بننتقل لمميزات ثانية بالشاشة، وهي التصميم. اليوم التصميم أو الشاشة تقدم لنا شاشة كثير تصميم كثير نحيف مثل ما أنتم شايفين. الجزء السفلي من الشاشة مطرح ما بيكون البورد والمآخذ رح تكون شوي سميك، بس هذا ما بيمنع انه الشاشة جماليا كثير حلوة مع اللوجو اتش بي ورا. وبالاضافة للمآخذ اللي حكينا عنها، مأخذين اتش دي ام اي، واحد بيقدر يغير بين اكثر من كمبيوتر، او مثلا لو حط بلاي ستيشن او اكس بوكس، بالاضافة للمأخذ القديم اللي حكينا عنه ومأخذ الطاقة. بما انه عم نحكي على الجزء الخلفي من الشاشة، ننتقل لواحد من العيوب اللي فيها الشاشة. لما الواحد يبلش يرفع الشاشة او ينزلها ببلش يلاحظ في نوع من عدم الثبات. هذا الشيء رح يكون بس بحالة التعديل، اما لما تكون الشاشة ثابتة على الطاولة هالشيء ما رح يأثر لا على الاستخدام ولا على اداء الشاشة. تركيب الشاشة كثير بسيط، هو عبارة عن هذا المأخذ، هاي القاعدة الحديد، من تحت في براغي بسيطة عم تتركب، وهون بس عبارة عن كليب بتدخلها بالشاشة من هون وبتكون الشاشة جاهزة للاستخدام. ننتقل للعيب الثالث بالشاشة اللي هو البقع الضوء. أغلب الشاشات بيكون فيها مثل بقع ضوء معينة هون بسبب ضغط البراغي على الشاشة أو whatever. فالشاشة هاي لاحظت إنه فيها بقع ضوء هون، فبس هالشيء ما راح يأثر أبدا عليها وما راح يأثر على الرؤية، بس ببين بحالات معينة إذا كان إضاءة كثير عالية على شاشة سوداء فببلش يبين. نقص اليو اس بي صراحة هو شيء كثير مزعج بالشاشة، بالإضافة لأنه هاي الشاشة ما فيها نسخة السبيكر، يعني ما فيها أي صوت، فأي واحد بده يستخدم معها صوت لازم يجيب لها سبيكر أو يستخدم صوت اللابتوب أو الكمبيوتر. بنكون هيك وصلنا لآخر الفيديو. بتمنى يكون الفيديو البسيط عجبكم. إذا عندكم أي أسئلة بخصوص الشاشة أو أي استفسارات أو أي اقتراحات بالنسبة للفيديو، بتمنى تشاركوني إياه فيه بالفيديو. ولا تنسوا تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب للقناة، وانبسطوا وكونوا بخير.